نديروها قريب، نديروها مشاريع اللي شوف la qualité الله يبارك. واحد الوقت كنا نهضروا على تاع راك تحبس مع العشيه، quelle heure تحبس؟ 3، 3 قليل. هذا الدخول المدرسي رايحين نجوزوه كما كان، يعني كاين هناك عده ابتدائيات وعده يعني اللي شفناهم وعده اقسام وعده ترميمات، وكذلك رايحين حتى les casiers اللي في اطار تجسيد تعليمات السيد رئيس الجمهورية فيما يخص تخفيف الثقل تاع الحقيبة على الطفل. رايحين نديروا des casiers في الكثير من الابتدائيات، حوالي 3000 قاعة دراسية اللي رايحين نديروا فيها les casiers، وهاد les casiers يسمحوا للتلاميذ باش يخليو فيهم الادوات تاعهم. رانا commandينا عند رويبه، مؤسسة عموميه بالتراضي، اللي رايحة تخدم لنا 1000، وال1000 اخرى ان شاء الله تجي فيما بعد.